السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عايزة أقول لكم الجو حلو قوي قوي قوي. لسعة البرد دي أنا بعشقها بجد بعشقها. فإحنا لسه طبعا ما طلعناش الشتاء ولا فرشنا للشتاء ولا أي حاجة، بس الجو حلو. قبل أي حاجة وقبل ما نبتدي يومنا ندعي لأهل غزة وفلسطين، الله ينصرهم ويرحم شهدائهم إن شاء الله في الجنة ونعيمها يا رب، ويشفي مرضاهم ومرضى المسلمين أجمعين، ويرحم كل موتانا وموتى المسلمين أجمعين. بس الدنيا من ازاي، الجو حلو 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 حلو، السحابة حلوة، ريحة الهوا وريحة البرودة شوية الله الله. كالعادة لسه الدنيا ما حد يعني عماد لسه ما صحيش، وكان صحي بدري الصبح. راح مشوار وجه، وبعدين دخل نام تاني لما رجع. تمام كده. اصلا لسه بدري قوي قوي، يعني الساعة دلوقتي انا عندي 9. احنا صحي يعني عماد صحي من بدري جدا، كان في مشوار بيقضيه وخلصه وجه. الله يسترها معايا يا رب ويرزقه زي ما افتح الفلاش. فقلت ايه ارتب كده عشان بقى سواعي. انا بنام هنا او العمدة بيكون ورا، يعني مثلا بتفرج على التلفزيون ولا حاجة وزهقنا من القعدة على الكنب، فبحب ان انا كده ايه نرتب الدنيا يعني على القد. اهو تبقى دي كمان هنا. بصوا بقى، عايزه اوريكم ايه، بص كل حاجه طالعه بره كده. دي حاجه اسمها فريسكا، اللي هي دي منتج مصري يعني. فريسكا ديت بطعم الحلاوه الطحينيه، خطيره خطيره. انا بجيب العلبه بتبقى 70 جنيه، وبصراحه ما بتقعدش بتقعدش 3 ايام ولا حاجه من كتر ما هي حلوه بصراحه، جميله تحفه. فبس الدنيا الحمد لله ما فيهاش حاجات مكركبه، ورتبت كل حاجه كده. النهارده مش عندنا ترتيب جامد، لان احنا عاملين من يومين الصاله، وانا عملت الاوضه كده مع نفسي، فاضل بس اوضه الاوضه التانية الصغيره هبقى اعملها في اي وقت. تعالوا بقى ايه، هنا المطبخ. الدنيا كل حاجه مش في مكانها. المواعين مغسوله وعايزه تترص، هرصها. عندي طبقين 2 بس مطرح الغدا بتاع امبارح. انا باجي عليا الساعه 8 كده وبلاقي نفسي خلاص هلكت، مش ببقاش قادره، عايزه انام. كنا جايبين برتقان وهلم الدنيا هنا. ودي العلب الجديده، حاطه فيها ده كان لسان عصفور، فهي لذيذه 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 العلب دي. تسلميني يا لولو يا عمري. وبس كده، هنشوف احنا هنعمل ايه. فمش عارفه، انا جعانه اصلا. بصوا الفوطه اللي انا كنت بمسح بيها، شايفين رجعت نضيفة ازاي؟ ثواني، شايفين اهي بصوا عاملة ازاي، مع مية شوية ربس وكلوريكس الوان وكلوريكس ابيض، وبنقعها وبسيبها. بصوا نضيفة فلة فلة. كانت مليانة تراب وكان شكلها كأنها مش هتنضف، لا لا والله. بس الاول ايه، ده الليمون لما بيكون عندي كمية صغيرة كده واحطها على الرخامة عندي بستخدمها، لكن لما بتكون كمية كبيرة بحطها في الفريزر زي ما قلت لكم قبل كده. فدلوقتي هنعمل ايه. انا هفطر. العمدة طبعا كان صحي من بدري وفطر وكده، وانا دلوقتي هفطر. فانا عندي ايه، عندي قرنبيط، فهنعمل مع بعض قرنبيط. انا بعشقه انا بعشقه. طلع بسم الله. وراح فين؟ شكله حطيته فين؟ معقول راح فين؟ طلعت قرنبيط والعيش. انا قلت لكم ان حماية لما جاب عيش، فانا بقسمه على اكياس كده، باخد على قد الكل كيس اخده اطلعه في الفريزر اللي هو الصغير ده، وبقيتهم بحطه في الفريزر. فالقرنبيط اهو طلعه عشان يفك، وده هحطه في الفريزر عشان اللي في الفريزر هنا خلص. بصوا مبقاش فيه، هحط ده. نجهز بقى ايه،
نجهز بقى عشان نعمل الاكل. نطلع ايه؟ فين الدقيق؟ اهو نطلع الدقيق. انا عندي الدقيق والسكر بحطه في درج التلاجة. الظاهر النور كان قاطع عشان نقوم ده فاصل التلاجة. هيجنني والله هيجنني. نطلع الحليب وبضاية واحدة. بسم الله. اهو اللبن ده اسمه مفازة، منتج حلو قوي، بس انا مش عارفة بصراحة مصري ولا ايه، انا والله ما عارفة، بس هو منتج خارج المقاطعة، مش متقاطع يعني. منتج مصري 100%. اهو منتج مصري حلو يعني. تمام كده. دلوقتي ايه؟ ثواني. بصراحة انا جعانة ومش قادرة اعمل اي حاجة من غير ما اكل. ما بكون باخدة العلاج ببقى خلاص يعني. جبت الطبق ده، هبتدي ان انا انزل بقى شوية دقيق. انا هعمل على قد الكمية بس اللي موجودة. بزود شوية ورق كمان دي اهو. خليكم فاكرين بقى الخطوات، تمام؟ عشان بلاقي ناس تقول لي مروه طريقه القرنبيط اللي عملتيها. بسم الله. بصوا بقى، بجيب شويه دقيق وشويه حليب. عايزه تعملي بميه مفيش مشكله، اللي عندك متوفر اعملي بيه، بس هو لبن يعني على فكره بيبقى حلو والله. خلوا بالكم عشان احنا لسه هنحط ايه؟ بضايه. نحط البضايه دلوقتي ونشوف بقى التماسك بتاعه هيبقى ازاي. محتاجة لبن نحط، بس احنا عشان ما نحطش لبن كتير ونيجي بقى نلاقي ايه؟ سيلت مننا مضطر نحط دقيق. هروح بس اجيب ايه ثانية واحدة. التوم طبعا الأكلة دي، الخلطة دي بيحتاج توم. في ناس ما بتحطش توم، مفيش مشكلة، براحتكم خالص. أنا لأ، بحب الأكلة كاملة. أحط الأساسيات كلها. فالأساسيات كلها بضاية، الدقيق واللبن والثوم، دي أساسيات. البقى والتوابل العادية ملح وفلفل وكمون. عايزة تبص أنا حاطة قد إيه؟ مش حاجة، مش كبيرة يعني. زي ما قلت لكم كنت جايبة برطمان الثوم ده ب27 جنيه، حلو جدا جدا وبيقعد فترة كبيرة، عشان أنا يعني أكلات الثوم دي بتبقى بسيطة جدا يعني. نحط برضو شوية كمون عشان ده قرنبيط يعني. بصوا بقى، نفس الخلطة دي ممكن تجيبوا كوسة وتغطسوها فيها وتعملوها في الزيت يعني، تقلوها او في الاير فراير. ممكن بتنجان، بطاطس. طبعا البطاطس لازم تديها نص سلقة عشان شوية ناشفة. فالخلطة دي حلوة جدا جدا، مش للقرنبيط بس. حطيت شوية شطة. تمام كده. فبراحتكم خالص والله. جميلة قوي مع الكوسة، رهيبة. كانت والدتي بتعملها لنا زمان واحنا صغيرين. فحلوة جدا، جربوها. وهي على فكرة من اشهر الاكلات، في ناس كتير بتعملها. احط بقى ايه؟ بصوا، دي كزبرة او بقدونس اللي عندك متوافر، انا مش عارفاهم من بعض، بس دي كزبرة. بقطع العيدان كده، مش بقطع، قصدي الورق، مش بقطع عيدان. بتبقى ريحتها حلوة قوي وجميلة. وزي ما قلت لكم ممكن تعملوا نفس الخلطة مع الكوسة، والله هتعجب ولادك جدا يعني. ولادك اللي ما بياكلوش الكوسة مثلا في الخضار، دي حلوة قوي قوي قوي. انا بعملها كده لما بيكون عندي متوافر والله، زي البانيه والحاجات دي. انا كان عندي شويه صغيرين من الخضره وكده، قلت احطهم يعني. فالمتوافر عندك حطيه، عندك مش عندك مش مشكله، مش هتوقف الاكله يعني. بصوا بقى،
نبتدي بقى نقلب. بسم الله. عايزه تقطعيه صغننه عن كده تمام قطعيها، مش مشكله يعني، التقطيعه مش مشكله، احنا بناخد بس النكهه يعني الريحه. ريحتها حلوه قوي. دلوقتي هزود شويه حليب تاني عشان تقيله. فهمتوا بقى انا قصدي القصه ايه؟ ان انا ما احطش الحليب واجي الاقي ايه البضايه لسه ما اتحطتش والبضايه مهمه واضطر احط دقيق. وعلى طرف صبعك كده ممكن تدوقي الخلطه يعني على طرف الصبع كده. وممكن بقى تعملي كده قرص صغيره زي الاومليت اللي هي زي العجه. والله والدتي الله يرضيها الصحه يا رب ويبارك لها، كنا واحنا صغيرين لما كانت الدنيا بتبقى مزنقه معانا وعندنا شويه دقيق وبضايه ومش عارف ايه، كانت تعمل لنا قرص زي كده، او تعمل لنا القرنبيط او كوسه مقليه بكده يعني. ما كانتش بتحط لبن، كانت تحط ميه. عشان كده كنت بقول لكم لو عندكم ميه متوافر اعملي. بصوا احنا مش هنسيبه يفك قوي، يتعمل على طول من الحاجات، لو فكت هيعمل زي سيوله كده ويبقى طري. انا حطيت ايه، هقليه بقى وارجع لكم. هقليه عادي في الزيت عادي، الزيت يسخن. انا عايزه اقول لكم ان الاكل اللي انا عملته يوم الجمعه لسه النهارده لحد، والاكل ما شاء الله مكمل معانا. عملت بس امبارح شويه لسان عصفور زي ما انتم ما شايفين كده، بس بالشوربه اللي كانت متبقيه. وهنا عندي طبقين دول هيتغسلوا، هبتدي دلوقتي هغسلهم عمال ما الزيت ايه يسخن واقلي القرنبيط. ما بديش اقلبه ولا اي حاجه غير لما اتاكد ان هو خلاص اتشمع من الناحيه اللي انا حاطاه عليها من تحت كده تمام. غسلت المواعين وزي ما انتم شايفين كده هيترصوا يعني مش هياخدوا حاجه. والرخامه برضو ما فيهاش اي حاجه، بس فيها النسكافيه. يا جماعه بصوا النسكافيه دوت طبعا تبع المقاطعه، بس والله انا عندي من قبل المقاطعه عندي دوت وعندي 2 كبار كمان يعني، مش عندي ده بس، عندي 2 كبار كمان، فمن قبل المقاطعه بكتير، فانا حطاهم في الفريزر. بصوا اوريكم برضو عشان اقول لكم معلومه، ما يكون عندك قهوه ولا نسكافيه اهو، بصوا انا باخد منه واصب في الصغير، بحطه في الفريزر عشان تفضل ريحته موجوده. وبرده القهوه اللي هي الفرنساوي دي تمام. وفي قهوه تانية اللي هي بتاعت ابو عوف، هي فين اهي، لا ده ملح مش فاكره. في كيس قهوه تقريبا مش موجود، مش لاقيه. المهم ان في قهوه تانية بتاعت ابو عوف، فانا التلاجة عندي مش مترتبه كويس، مش مشكله. فعشان برضو تبقوا عارفين، فدي قهوه اللي هي البني العميد اللي هي الفرنساوي اهو، فرنسيه، ما عندي من زمان قوي، انتوا اكيد عارفين انها عندي من زمان جدا جدا. وانا بس ببقى حاطاها في علبه كده اهي. بصوا استنى اوريكم انا حاطاها فين. ما باخدش منها مره واحده، لا باخد منها اهي، حطاها هنا. دي بني العميد برضو. ففي حاجات عندي عشان ما حدش يقول لي مروه المقاطعه، والله انا ما بقتش اجيب حاجه اصلا، اللي عندي بستخدمه. حبايبي كده خلاص خلصت القرنبيط، مش قادره اوصف لكم مقرمش مطري من جوه، حلوه قوي بحبه جدا. يلا الف انا وشفا على اللي يجربه، وعليا وعلى اللي هياكل بقى. هروح بقى اكل. انا بحط جنبه مخلل او ليمونه كده مخلله اي حاجه وخلاص، على كده كده ده فطوري. بتمطر يا حبايب، بصوا بتمطر. شايفين الارض من مغسوله هنا. الله يرزقكم يا رب، يصلح حالكم ويشفي مرضاكم، يرحم موتاكم يا رب، ويصلح حال اهل غزه يا رب، اللهم امين. كان في كمان رعد من شويه. احلى حاجه الزرع يتغسل، الشجر. منورين.
بحب اللحظات دي قوي. موبايل المطره نزلت عليه بس مش مشكله. الله يرزقكم يا حبايبي. خلصت المطبخ. بص هو كان الدنيا ضلمه كده عشان طبعا روقان بقى، وانا بعتمد على نور الشباك، ما بعملش حاجه اصلا، ما فيش حاجه استخدمها. خلاص فطرنا وشربنا الشاي والعمده كان فاطر، ما فيش اي حاجه. رصيت المواعين والرخامه زي ما انتم ما شايفين كده، والبوتاجاز ما فيش غير الحله اللي عليها لسان عصفور، والرخامه برضو نفس الحكايه. حاطه التليفون ده بيشحن بس كده، ما فيش اي حاجه. حتى الدنيا بره هاديه والمطره بتمطر، فمش عارفه اعمل ايه. يعني هو انا عايزه اشرب حاجه بس بفكر اعمل عصير ليمون بحليب. ليمون اهو، وهشوف بقى هنعمل ايه. الليمون اهو، وهعمل دي كمان بقى عصير الليمون كده. انا ما بحطش الليمون نفسه عشان ما بيمرر. جربوا دي وجربوا دي. في ناس بتقشر الليمون نفسه وتحط الليمونيه بحلة، انا بعصر. وعماد برضو نفس الحكايه. في اسمها ايه دي، حبه صغننه وقعت هجيبها. دي كوبايه ليمون عادي عشان عماد عنده برد، فمش هياخد اللي هي مش هنحط فيها لبن، ليمون عادي. بقية الكمية هحط فيها لبن، حبة صغيرين جدا، بس هو بيغير لون الليموناتة ده ويخليه زي بتاع المحلات تمام، او المطاعم الكبيرة. بصوا حطيت بقي بس، وهضربها عادي. ده بصوا شايفين اللون ده اللون ده بس بيبقى حلو قوي وطعمه جميل زي بتاع المحلات بالظبط. حبايبي بص بقى، كنت جيت لكم عايزه اوريكم حاجه. كان عماد بيروق الدولاب، وطبعا كان فيه الستيكر ده انا وريته لكم قبل كده، وقلت لكم ان انا عايزه اعمل منه على الحيطه هنا تمام كده. فانتوا قولوا لي رايكم اعمل ولا لا. انا عارفه ان انت تقولي خلي الحيطه كده يميل ومش عارف ايه، بس انا حابه يعني اعمله. بس انتوا قولوا لي. بس هو خامته حلوه قوي، والخامه دي الجزء اللي هو عليه الستيكر ده خشن كده وجميل. الرسومات شويه بتاعتها عامله زي الرسومات اللي انتوا عارفينها، شايفين شكلها عامل ازاي، مربعه كده وطالعه موضه، يعني طالعه شكلها حلو قوي. والخامه دي خشنه كده وبارزه رهيبه، فبجد انا عايزه اعمل منه بجد يعني. فانتوا قولوا لي رايكم عشان لو كده الفيديو الجاي اعمل معاكم اهو. لذيذ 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 لذيذ. فقلت بقى اوريكم. الفيديو بتاعي مش طويل، بس عشان انا بحاول على قد ما اقدر اقول لكم يعني. المهم ان احنا ايه، اجي طلعنا حاجه عشان نعمل الغدا، لان طبعا النهارده التلات، وانا هشوفه بقى. المحشي قعد معايا جمعه وسبت وحد، ويوم الاثنين ده قضيناه كده باكل. كان عندي طبق مكرونه كنت عاملاه معاكم لو تفتكروا، لما قلت لكم ان لما عملت مسافر كان باقي عامله مكرونه وباقي طبق، فهشيله في التلاجة. طلعناه امبارح، عملنا بطاطس محمره اللي هو اليوم الاثنين، والنهارده التلات بقى هنعمل اكل بقى تاني جديد خالص. فمش عارفه، بفكر بقى اشيل الستيكر ده واصور لكم بقى في فيديو تاني اشوره لكم، ولا اعمل ايه. فانا عايزه انزل المقطع الفيديو عشان تقولي رايكم في الكومنتات. انا حابه احطه، انا عارفه ان ممكن تقولي لا بلاش يا ميرو، طب مش عارف ايه، طب معلش خليني احطه، بس انا عايزه رايكم حلو ولا وحش ولا ايه. فانتوا قولي رايكم بس.